الحمد لله حمدا كثيرا وسبحوه بكره واصيلا ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له سميعا قديرا ونشهد ان محمدا عبده ورسوله مخاطبا نحن نزلنا عليك القران تنزيلا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد خصوصا منهم على سير صاحب النبوة أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق ابن أبي قحافة رضي الله تعالى عنه وعلى الفارق بين الباطن والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى خطر المصطفى صاحب الإقام أمير المؤمنين ذي النور نورين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى اعلم المسلمين اسد الله الغالب أمير المؤمنين خطر المصطفى سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الأزواج المطهرات لذي النبوة وعلى بدعة الرسول السيدة نساء الجنة فاطمة رضي الله تعالى عنهن وعلى ولديها الشهيدين سيدي شبان الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى عميه صلى الله عليه وسلم المعظمين عند الناس الشهيد بحوض الحمزة وأشفقهم عباس رضي الله تعالى عنهما وعلى تمام العشرة المبشرة والتابعين ومن تابعهم أجمعين وعلى المشرفين بالإسلام إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم اهد ائمه المسلمين الى سنه الرسول والخلفاء الراشدين اللهم الف بين قلوب المؤمنين واصلح ذات بينهم، اللهم انصرهم على اعدائك وأعدائهم اللهم مزق جمع الاعداء وزلزل قدامهم، اللهم دمر ديارهم وخرب بلادهم، اللهم خلد ملكنا ممالك الاسلام، اللهم وفق لنا فيها تاسيس احكام السنه والقران. واحكم وادم فيها نظام الاسلام اللهم طهر خواصنا وعمنا من درن الفسق والطغيان وزين ظاهرهم وبواطنهم بآثار الشريعة والعرفان اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى واعظم واكبر